طلال يعني كان إنسان يعيش حياة بوهيمية، يعني مسكين، يعني عانى الكثير لأنه كان حساس. سافرت معه مرات عديدة، يعني أذكر مرة أني سافرت معه إلى أمريكا. أخذته لأنه كان عنده مشاكل صحية، وكنت أخشى عليه من أن المرض يتفاقم عنده، وما كان يعتني بصحته أبدا الله يرحمه. ورحنا إلى ولاية في الجنوب، ولاية جورجيا. كان حاكم الولاية أصبح سفير عندنا، جون ويست. وألقيت محاضرة في جمع كبير جدا عن الصراع العربي الإسرائيلي ومصالح أمريكا مع العرب. طبعا القاعة كان فيها عدد كبير من اليهود، وكانوا مترصدين أن تنتهي المحاضرة ويبدأ الصراع الكلامي. بعد ما انتهينا قلنا لهم أنه طلال المداح هذا فنان من المملكة العربية السعودية، يعني يقوم بعزف وغناء بعض أغانيه. طلال لمدة ثلث ساعة عزف تقاسيم، واللي يعرف طلال يعرف إنه العود في يده يتكلم. يعني هذا دليل إنه فنان، لأنه في كثير يعزفوا لكن مهما كان عزفهم لن يصل إلى ما وصل إليه مثلا طلال من المعروفين، فريد الأطرش، ناس قليلين جدا. استطاع أنه يبهر هذول الأمريكان اللي لا يفقهوا شيء في الموسيقى العربية، أثر عليهم. بعد الثلث الساعة بدأ طلال يغني مقادير. الله أكبر. كانت الميكروفونات في المكان يعني جميلة جدا، توزع الصوت، فكان هدوء، يعني لو رميت الإبرة زي ما يقولوا كنت اسمعها. بعد ساعة إلا ربع انتهى وقت السؤال والجواب وخرجنا، وأنا أكد لك كان أحسن سفير للمملكة العربية السعودية في مكان يكره المملكة العربية السعودية. الصوت والفن، كان شخص عجيب. الحب وانت وانا